دل هذا الحديث على جواز التوسل بالنبي عليه الصلاة والسلام بعد موته. إيه حديث من يستمز الله يتقومان نبي عليه الصلاة والسلام كموت بوهلا بساتشو من مجني ونبه مالت دي ميتشال ما أنت مجنبه عبد الله بن عمر حديث من زقبه بخاري الأدب المفرد النووي في كتابه الأذكار إمام النووي أذكار كتاب جاتشو لا يلا الله بجهاز كراو بسوستنيا درجة ابن السني في كتابه اليوم والليلة ومزي في تهذيب الكمال وابن تيمية في كتابه المسمى الكلمة الطيب فنزها مست كتاب وشلي عبد الله بن عمر نبي عليه الصلاة والسلام كان له بوهلا إن يتلاقوا نبي علامات رحمة من عرباتشو يا محمد عليه الصلاة والسلام صلوا على رسول الله. يا أشعري